الغنايه حافظ رشحها هذه الغنايه جديده لا الغنايه عجبتني عطينا فيس مسافرين وقاصدين ربي باش نمشوا لبرلين وماشيين لهمبورك اما ما لاوش تعدوا على شتوتغارت ونكملوا نسافروا لانه عبد السلام عنده سهريه اليوم في الليل باش يغني ان شاء الله في الليل سهريه كبيره خويا بريفات يعني سهريه باش عيطولي فيه باش نعملها في فيلا كبيره ان شاء الله والناس بالناس والناس بالله عيش حياتك عيش لياليك ولا تخلي الشيطان يلعب بيك كما نقولوا نزيدوا نقولوا ان شاء الله رمضانكم مبروك وصيامكم مقبول وكما نقولوا زيد نقولوا ان شاء الله شهية طيبه وان شاء الله ينفعكم وان شاء الله ربي يعاون امه محمد ويعاون العالم الكل ويصفي القلوب والدنيا فيها موت ولخذلك خبالك وخلي على الله ربنا كبير وعبد السلام صغير اكشن واطلع لي ماكش ولدي بوك حبيبي وعشرك ديما يو يو السلام السلام ومعاكم اخوكم عبد السلام احلى السهر ونتصب انا مادر وسلومه في القمر في ناس هما وفي ناس احلى من العسل في الجرجومه وفي ناس الموت ولا هما كيما نقولوا زيد نقولوا اكشن واطلع ليا ماكش ولدي بوك حبيبي وانجيرا قديمه هيا كيما نقولوا عزه امشي لي بابا تراري ترارا عامين وتسخرا اطلع ليا ماكش ولدي كما نقولوا وزيد نقولوا اللي يحب اللالو يسمع يسهر له كله واللي يجيب على الفنقون قنقون على الهليفون قنقوكو وان شاء الله الاغنيه جديده تطلع جديده الاغنيه جديده عربيه الجمعه الجايه تطلع اغنيه المانيه جمعتين اخرين مع وليد الماني صغير اما بعد شي اغنيه تونسيه نقول لكم شويه كلمات فيها شويه بركه حبي كيفاش يقول كيفاش هي حبيتك حبي قالت لي حبي حبي جوتام كله طلع في كلام في كلام حشتهولي من التالي ومن القدام ومن بعد جي ربيتها ربيتها بيديا وفي الاخر دارت عليا الغلطة مش فيك فيا مشيت معاك بالنية كبرت ليا وفي الاخر درتي عليا ضحكتي عليا اهلي وماليا الكبير والصغير عليا وما نكملوهاش خليها الاغنيه باش تهبط ان شاء الله كامله نعمل حساباتها الكل ثلاثة جمعات شهر وتهبط اغنيه عربيه اما الالمانيه حتهبط جمعتين اخرين ان شاء الله ان شاء الله هاي كيما نقولوا السلام سلام والحياه حلوه لكن مين يفهمها أطلع عليا ماكش ولدي هاي السلام عليكم